غريبه بيستو ماس والعجن مخوطه وراس الدبش ونتيجه حسب الحظ. اه يا اختي بيستو ماس ده ما شاء الله عليه ده جميل، ده كمان بالسمن البلدي الصافي مصنوع ومغلف قالي. ده كحكي بيستو ماس ودي غريبه بيستو ماس، وانتوا كمان على كحكي وغريبه بيستو ماس. عيد سعيد مع كحك وغريبه من اصل طعامه بيستو مصر.